ولد مش انا قلت لك ما تلعبش ودان حد. ولد انا مش قلت لك مالكش دعوه بحد. ايوه بقى اطلعي اشرب الشيبس الرمان ده لوحدي بدل ما اخواتي الرخمين يقولوا هاتي حبه. صح انا نسيت الكوبايات، انا هنزل اجيبها. الو يا بنتي، وانا مش ما تبنيش عليا الساعه 1 يا بنتي. يا بنتي انا بصحى الساعه 3. ايه ده؟ اوبا ثواني انت ثواني. ايه ده؟ شويبس الرمان اللي انا بحبه. ايه ده؟ اوبا ايه ده ايه ده ايه ده ايه البيبسي الجامد ده؟ اوه طعمه جامد قوي. انا اروح اقعد هناك عشان محدش يعرف اللي انا شربته. كل حاجه بقى ان اخواتي نايمين عشان اطلع اشرب الشيبس براحتي. ايه ده؟ فين الشيبس؟ ايه ده؟ ايه ده يمكن هنا؟ ايه ده انا مش لاقياه؟ ايه ده؟ حتى الكوره مصريه فين؟ ايه ده؟ هات حته يا اسطى. عايز حته ماشي. كان هياكل حصه. خد يا عسل. يا عم القرف ده يا عم، الله يقرفك. ايه ده؟ هي دي فريسكا؟ لا دي شوكولاته. ايه ده؟ هو دبل هول؟ لا ده ابن الهول. دي مركب 2 3. لا دي طياره.